Bonsoir les amis, j'espère que vous allez bien, que vous vous portez super bien. Votre ami Ergaz pour une nouvelle fois vidéo. Je voudrais parler aujourd'hui de la violence au nom de la religion. البارح كنت فيسبوك نضرب طلع هكذا حتى نشوف واحد la nouvelle، واحد في عنابة في باتنا، واحد في باتنا، c'est un facebookeur، هذا مؤلف يدير des publications منا تاع الدين، des trucs qui concernent la religion. قال لك جماعة تاع وهابيين سلفيين طاحوا عليه، صابوه هكذا في كاش بلاصة كان فيها، صابوه وطاحوا عليه ضربوه، داروا تصويرته في الفيسبوك مضروب ويسيل الدم من نيفو، يعني في حالة شوية. و ما عندناش بزاف سمعنا بهذاك الجامع اللي في وهران، جامع يعني الإمام تاع يعني تلاقى بزاف عروض باهي من طرف بعض الوهابيين، باهي كيما نقولوا باهي يتبعهم وباهي ياخذ لهم الراي في بعض الفتوى، في بعض كيما خذا لهمش الراي ويعني خالفهم في الراي، ما حبش يدير بالتعليمات تاعهم، راحوا الجماعة تاعو ساكاجيو الجماعة تاعو، ils ont saccagé la mosquée وكتبوا فيها عبارات يعني خسروا هذاك الجماعة الداخل، خربوه. بزاف حوايج نسمعوهم هاد الايامات من طرف بعض الوهابيين، منها هذيك la vidéo اللي عندها واقيلا واحد العام ولا عامين ولا تاع هذاك البنادم هذاك اللي هذاك شبه انسان تاع برج الكيفان اللي ديمارا هو وربعة les jeunes، ثلاثة les jeunes، وراحوا les couples pour traquer les couples وحوزوا les couples من la plage، ومن بعد طلب السماح، ومن بعد زعما كي راحت ليه la police، حكموا la police، بدا يطلب في السماح وبدا يطلب. Bon، انا راني حاب نسقسي هاد الجماعة هادو اللي راهم يديروا هذا les trucs هادوما، est-ce que كي زعما تروح انت في ميزك، كي تروح تدي زعما 4 ولا 5 عباد وتروحوا تحوسوا على هذا البنادم هذا اللي دار les publications سب الاسلام ولا سب الرسول ولا مانيش عارف انا، وتروحوا تحوسوا عليه وتضربوه، est-ce que كي تضربوه زعما في ميزكم زعما كاش ما درتو حاجه spéciale، زعما درتو انتصار عليه، كي ضربتوه est-ce que هو زعما راح يحبس كي تضربوه؟ موش عارف بلي كاين مهيشين كيما نتوما عايشين في المجتمع وقادر في اي لحظه يصوروا problème غير ما دوك يبيبليي des publications normal. Est-ce que نتوما tellement اللي عندكم courage كبير بزاف ما تنجموش تروحوا زعما واحد فيكم ولا يروح لي يهضر معاه، تروحوا في 5 تتحاماو على واحد، على بنادم واحد اعزل وحده تتحاماو عليه. Est-ce que هذه c'est une bravoure؟ Est-ce que هذا انجاز؟ Est-ce que وانتوما كي رحتو تضربوا، رحتو تضربوا الافكار ولا رحتو تضربوا البنادم؟ ما فهمتش البنادم هذايا كي دار هادو les publications هذوما سب الاسلام ولا انتقد الاسلام، ولا نتوما رحتو تضربوا البنادم، ضربتو ال corps زعما ما ضربتوش الافكار. الافكار الواحد كي يضربهم يضربهم بالكتاب، يضربهم بالعلمي، تضرب الافكار بالافكار، ما تظن ما كيما نقولوا ما الافكار عمرهم ما يتقابلوا بالعنف، كي شغل فكره تقابل فكره، حجه تقابل حجه، فاهم؟ وانتوما tellement اللي déjà دوكا كي رحتو ضربتو هذا الانسان ولا رحتو ساكاجيتو هذا المسجد هذا، déjà باين بلي المذهب تاعكم ضعيف جدا، ضعيف جدا، وما عندكم حتى حجه. والدين هذا اللي راكم، ماشي الدين، المذهب هذا اللي راكم داخلين فيه ضعيف، ضعيف جدا. والريح اللي يجي يديه، ويعني هش، شغل عندكم دار هشه، ما اي واحد ينجم يبروفوكيكم، ينجم كيما نقولوا يشعل هذيك الهستيريا. نتوما الناس هستيريين، زعما تبينوا باللي نتوما ناس يعني ناس vous êtes équilibrés بالدين، بصح ما كومش équilibrés، نتوما ناس هستيريين، ناس انفعاليين، بالخاف يشعلوا، بالخاف يروحوا للعنف. تامو اللي ما عندكمش حجه، ما عندكمش كيما نقولوا، ما عندكمش des vrais principes. هذا المذهب هذا اللي راكم فيه ولا ما كنتش مقتنعين به، نتامو اللي راكم عارفين باللي كيما نقولوا ما كنتش مقتنعين داخليا، au plus profond de vous-même راكم عارفين بلي هذا المذهب ما شغل ما كي شغل château de sable، شغل تجي ما هكذايا بدون تاع ما يروح château هذاك، ترمي على ال château هذاك يروح، ما ماشي solide، ما عندكم زعما فهمه solide، ما عندكمش ايمان. نتوما هذا ماشي ايمان تاع اللي تلحق الواحد تضربو ولا تروح للجامعة تساكاجيه ولا زعما انت في ميزك. الناس بطبيعة الحال هذا البنادم هذا اللي دار ال publication ولا عنده كيما نقولوا مذاهب تاع واحد حر، واحد libre، يحب يتليبيرا من l'emprise تاع la religion ولا تاع الوهابيين ولا بعض الاشخاص ولا. est-ce que انت في ميزك كاش نهار شفت واحد يكومباطي pour la liberté و انتيميداوه جماعة كيما نتوما اللي كيما نقولوا ils utilisent la violence باه انتيميديو الانسان ويسكتوه؟ est-ce que عبر العصور كاين بزاف شخصيات كومباطات pour la liberté، و malgré يعني ماشي اشخاص ولا ملوك جاو ضدهم وقتلوهم، عذبوهم وقتلوهم، بصح الفكرة تاعو malgré ال corps تاعو مات بصح بقات الفكره. ومن بعد الجيل اللي جا مورا هذاك الانسان اللي مات، اللي انقتل باسم الحريه، كما نقولوا il a adopté les idées تاع هذاك بنادم. تسمى en réalité ما ماتش، ال corps تاعو مات، افكار تاعو ما ماتوش. وانت كي تشوف واحد زعما يهدر ولا يجي حرية التعبير، يعني انخلقت مع بنادم، ما تنجمش تقتل حرية التعبير كي تقتل ال corps ولا تضرب ال corps ولا تبرسيكيتي ال corps. زعما ال corps تاع انسان كي تضربني زعما نسكت ولا ما نسكتش، impossible. واحد كي يزيد حر حر، الحرية ما تتماتش، الحرية تديها. La liberté ça ne se donne pas، ça se prend، تديها كيما نقولوا تعطيها لنفسك. كاين بزاف ناس حرين physiquement بصح في المخ تاعو عبيد، esclave، esclave تاع ناس واحد اخرين. surtout هاد الناس اللي يقول لك tradition منا، هذا ال tradition هذا انا ما نتفاهمش معاهم عليه، parce que ما نجمش انا نعيش في 2017، انايا في الوقت هذا نعيش بعقلية تاع واحد عايش في 1800 ولا 1700. علاه؟ parce que جدي، على جدي شغل لازم نتبعو. non، هو déjà في وقته كان يبان متمرد، جاب عقليه جديده، style de vie جديد. كيف انا تحب نعيش ب style de vie تاع جدي اللي هو déjà en principe كومباطا باه يجيب style جديد، باه يجيب كيما نقولوا عقلية جدد في هذاك الوقت تاعو هذا. ما تنجمش زعما تعيش في وقت وتيبوزي تخمام تاع واحد عايش في 1400 ولا 1500، حنا في 2017، impossible. وتجو بالدين زعما باه تسكتو الناس، تجو بالدين. الدين هذا حاجة personnelle، ما تنجمش تكونفينكي كاع الناس بالدين تاعك ولا بالمذهب تاعك ولا بالوهابيه تاعك. الوهابية تاعك هذه اللي راك تاكل عليها، هذه sponsor تاعها السعوديه. علاه السعوديه؟ السعودية parce que باه يعطو légitimité لرواحهم في العالم لازم يوتيليزيو الدين، parce que بلا دين ما عندهمش légitimité، parce que هما déjà السعود ما عندهم واقيلا قانون ولا ما pas من اكزيستي. السعودية هذه ما عندهاش بزاف من تيكزيستي، عندها واقيلا 90 سنة ولا ما با، تسمى ماهيش دولة قديمة ولا الجزائر قديمة عليها. يعني هما يوتيليزيو الدين parce que شافو بلي المسلمين الحاليين ils sont manipulables، شغل تنجم تمانيبيليهم normal. بطريقة سهلة جدا، وما يعني ما تسحقش زعما des grands efforts ولا غير بك شوية دراهم ومول وشوف شيخ ولا زوج ويفتي لك و normal ويتبعوه الغاشي. علاه؟ parce que la majorité تاع الناس اللي qui ont embrassé l'islam دوكا ما عندهمش يعني علم معمق على الدين، ما عندهمش. déjà la première des choses، الدين ما فيهش مذهب، كاش مذاهب زعما كان زعما طائفة ولا مذهب. دين عندك صوالح basiques كما نقولوا صلاة وهذيك، هذوك les bases تاع الاسلام. حاجة واحدة اخرى تحب تجتهد ولا تحب من عندك، بصح العلاقة تاع ربي بينك وبين ربي وشنو هو؟ هي أن تعامل الإنسان بطريقة حسنة، parce que ربي خلق الإنسان بيمثله في الأرض. يتسمى ربي شو الإنسان l'image تاع ربي. ما تحترمش الإنسان ما تحترمش ربي. وهذا شيخ عند الدين، كاين اللي بوذي، كاين اللي chrétien، كاين بزاف، كاين سيخ، كاين mormon، كاين بزاف. المهم انا نهضر على المسلمين parce que المسلمين هما اللي يهضروا بزاف ويحبوا يبينوا رواحهم شغل باللي هما des victimes، وهما في الحقيقة ماشي des victimes، هما يفيكتيميزيو رواحهم، ماشي victime. انت ماكش victime، jamais كنت victime. انت واش من عام كنت victime؟ ما كنتش victime. انت تحب تكون victime باه تجوز كيما نقولوا la doctrine تاعك. ماكش victime انت. كاش واحد جا قال لك ما تصليش، ولا كاش واحد جا قال لك ما تصومش ولا، يعني normal. تحب تبراتيكي الدين تاعك، براتيكيه مع روحك d'une façon personnelle، شغل ما تفرضوش على الناس، عادي جدا. وهذا الناس اللي رامي في الفيسبوك يسبوا الناس ويدينونسيو les pages تاع الناس، ما كون ديرو دي والو، parce que c'est facile بحال compte تاع فيسبوك شغل. malgré انت كي تحب زعما تسكت واحد، est-ce que تسكتو بالعنف؟ déjà علاه تسكتو؟ déjà كيما انت عندك la liberté باه تمارس الطقوس تاعك والمعتقدات وتصلي ومنا وتبان لك légitime، يعني في التلفزيون يديروا الاذان يديروا. كاين ثاني واحد اخرين يعني ils sont légitimes يهضروا واش يحبوا، يكتبوا واش يحبوا، يعني ادوبتيو العقيدة اللي يحسوا رواحهم à l'aise فيها. ما بالعكس، ما قدير حتى ال service الدين تاعك راك تستعمل العنف. العنف ما يدير حتى طريق، بالعكس راك تمد image عيانه على الدين تاعك، تمد image باللي هذا الدين هذا تاع عنف وتاع barbare وتاع يعني تاع ناس ماشي فاهمين، مغلوقين، sauvages، parce que هذه l'image راك تمدها le monde. ايش هي le monde؟ هنا le monde راهو يشوف فينا، بصح غير هنا زعما هنا في صغار راهم يشوفوا، راهم يتعلموا، راهم دوكا الجيل تاع دوكا جا فاهم، مش كيما حنايا زعما كنا. كاين انترنت، كاين les réseaux sociaux، كاين جوجل، كاين بزاف، كاين les sites، كاين الاخر. دوكا ما تحق زعما يجي واحد شيخ ولا مش عارف انا، jamais قرا، jamais دخل يقرا، jamais دخل جامعة، يجي يفتي عليك. كل حاجة disponible، تعبس قفلة يجوك مليار les pages، يجوك بلاير المعلومات، ما تحقش زعما. كاين des pays اللي ما يماركيوش ولادهم يروحوا يقراو كيما نقولوا في المدرسة ال normale اللي حنا ليها حنا، tellement لي الاخر يقرا par internet في الدار يقريه normal. وكاين بزاف ناس يعني علماء ومنا دوكا راهم يعني حاليا علماء وكاع هاتيك معروفين عبر العالم، jamais راح يقرا في école كيما نقولوا école traditionnelle، قرا في الدار، قراوه في الدار، قراوه في الدار par internet ولا par. المهم دوك الناس يطير دوك الوقت، دوكا راهو دوكا وقت السرعة، دوكا ما تنجم زعما تبقى قديم، تبقى تضرب بالغاشي غير على ما علي مانيش عارف انا، هضروا هضرة ما تعجبكش على الرسول ولا على الدين ولا. généralement الناس اللي يديروا publication على الدين ولا généralement ماشي كريتيكي ولا يسبوا، généralement يجيبوا الحقيقة من المصادر الإسلامية. انت اللي ما عندكش كيما نقولوا اطلاع وفقير جدا. الثقافة تاع الدين تاعك، ماكش مثقف في الدين تاعك. كون جيت مثقف في الدين تاعك ما تروحش تضرب، parce que دوك الصوالح كاع اللي الناس تبيبليهم في الاخر منا عندهم مصادر في كتوبة تاعك، تاع ابن تيمية وتاع طبري وتاع كاع، تما ما تحقش زعما روح قرا غير بكتوبة تاع ابن خلدون تفهم. تحق زعما واحد يجي des publications بعد تروح dénoncer في الاخر. هذا مارك زوكربيرغ هذا كيخدم الفيسبوك ما خدموش باه انت تجي تبلع الفم تاع الناس تخليهم يهضروا. مارك زوكربيرغ بالعكس واحد من الخادم هذوك بونيف هذوك اللي عندهم دراهم حب يشري فيسبوك تاع مارك زوكربيرغ، حب يشري، قال له قول prix تاعك نمدلك، قال له واش demander نمدلك. مارك زوكربيرغ واش répondا له؟ قال له الدراهم ما يجيبوش الافكار، قال له بصح الافكار يجيبوا الدراهم. شوف يعني البعد الفكري اللي انا je demande من هذا الناس هذو ما يروحوا يفتحوا كتاب ويقراو شوية ويعني يحلوا عينيهم، parce que عن العقلية اللي راكم تمشاو بها هذه عقلية تاع غنم، تاع مال، ماشي تاع عباد، ماشي تاع بشر. هذه عقلية تاع ما با حيوانات، حاشا الحيوانات، تاع مخلوقات غريبة الاطوار. يعني وانتم راكم مخلوقات ما كومش كاع ماكم مصنفين في حتى ليستا، لا مع الحيوانات لا مع العباد، راكم انتم مخلوقات spécial. عرفناش واش من الاسم نعطوه لكم. j'espère بالك كيما نقولوا تفهموا تحلوا عينيكم، parce que ما تخسر حياتك على des conneries هكذا. ما في عاد اللي تروح تقرا ولا تروح تبروفيتي من حياتك، تخرج اش عارف انا، دير صحابك، دير sport، باليش تبقى تا غير العقلية هذيك تاع نتبعو شكون اللي فطر، نتبعو شكون اللي دار، شكون اللي دار publication، شكون اللي يرحم باباك. هذه ماشي عقلية تاع واحد متدين، هذه عقلية تاع واحد faible، تقول خلاص tellement il est faible، عرف بلي المذهب تاعو راكيه جدا. الحاجة الاخرى كما نقولوا اللي تلجا ليها هي la violence، و il vaut mieux ما تروحش كاع la violence. شغل كي حاجة ما تعجبكش روح بدل بلاصة ولا بدل ال sujet ولا ما تروحش la violence، parce que la violence ما تجيب حتى résultat، بالعكس تخسر روحك، تخسر الطاقة تاعك، تخسر كما نقولوا السمعة تاعك، تخسر وهادو الناس كاع ولاو يضربوا لي الاخر كاع من بعد تسمع بهم حكموهم وداروا لهم، خسروا غير روحهم برك في باطل اجل افكار عطاهم منهم شيخ في السعودية اللي مانيش عارف كتب كتاب هكذا يتمسخر بهم. وهذاك الشيخ هذا كل ما يمرض يروح للانجليز، كل ما les vacances كل عام يروح، عنده طوموبيلات dernier cri فيراري منا، وانتم قعدوا غير تضاربوا بيناتكم، هذا شيعي هذا سني هذا مانيش عارف هذا حنبالي الاخر كركاري الاخر مانيش عارف. يا ودري اللي تهتموا بحياتكم ب l'avenir تاعكم، ولا كيما نقول تهتموا بال statut تاع حياتك. حياتك عندها statut، لازم تعطي لها statut كيما نقولوا مشرف، لازم تعطي لها كيما نقولوا titre تضغي على الدين. دين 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 ابدي خليك من الدين، عندك حياة، دين هذاك بينك وبين ربي، عندك حياة عيشها وخلي الناس تعيش وخلاص. هذا ما كان، parce que هذه خسارة وقت، مضيعة énergie، مضيعة دراهم، مضيعة بزاف صوالح، تضيع حياتك في صوالح جايحين كاع. في عوض اللي واحد ينمي كيما نقولوا العقلية تاعو على l'espérance متر، نتوما راكم تنمي عقليتكم على نقولوا défaitisme، vous êtes des défaitistes كيما نقولوا، ناس ظلاميين. نتمناو تحلوا عينيكم، ويعني parce que الطريق اللي راكم رايحين ليها ماهيش طريق. وجدتو لهذاك ال jeune كي ضربتوه من بعد يروح للدار des publications يشتكي بيكم ويحكمكم بالواحد des publications normal عادي. وحنا كيما هو بزاف غاشي، ماشي غير هذاك ولا كاع بزاف غاشي عندهم افكار تنويريه، ما تنجمش تغطي الضوء تاع الشمس، ما تقداش، ما كاش كيفاه. يجي نهار وين كيما نقولوا la vérité تبان. j'espère تتبدلوا، واش نقول لك، j'espère تحلوا عينيكم، parce que راكم تخسروا حياتكم في باطل، حياتكم في باطل. Pour les amis اللي شافوا تفرجوا هذه la vidéo، j'espère ما كنتش ثقيل عليكم، j'espère ما كنتش كيما نقولوا نهضر في ال vide. وهذا ال message موجه للناس الوهابيين، la vidéo هذه كاع الوهابيين، الناس اللي يعني دايرين في بالهم باللي la violence هي اللي راح ت perdurer الدين تاعهم ولا المذهب تاعهم. لا، c'est pas vrai، parce que la violence هي اللي حطت في طفي الدين ولا طفي المذهب ولا الفكره، ولا تطفى ب la violence، ما تطفاش بالفكرة اللي مولاها يستعمل la violence تطفى، ما تطولش، ما تطولش، impossible، impossible. المهم، moi je vous laisse، je vous dirai à bientôt. اتو فات، تهلاو في رواحكم، اتي كنظن، à bientôt، bye bye.